بسم الله الرحمن الرحيم. عزيزتي عزيزي متتبعي قناة أجن فهم واضح، اليوم قررنا نتلاقوا بكم إن شاء الله تعالى في حلقة من نوع جديد. وهذه الحلقة غادي تكون عبارة على سلسلة اللي غادي نناقشوا فيها بعض الجرائم من جهة قانونية وبمنظور جديد، يعني ماشي المنظور التقليدي اللي ولفناه في الدراسة ديال القانون سواء الجنائي أو المسطرة الجنائية. قررنا إن شاء الله تعالى في قناة أجن فهموها صح باش نتدارسوا بعض الظواهر الإجرامية وكيفاش كيتم التعامل معها من طرف دول أجنبية خصوصا الإنجلوفونية. لهذا قررنا اليوم نبداو بجريمة اللي ما سلكش منها أي مجتمع بشري على مر العصور. الجريمة هي السرقة، واللي منها تفرعات عدد ديال الجرائم الأخرى مع التطور البشري. ومن الجرائم الأخرى اللي غادي نطرقوا لها بشكل سطحي جريمة الاختلاس والاحتيال. لكن اللي خاصنا نعرفه هو أن هذه الحلقة هي عبارة على مقدمة تاريخية مبسطة، والأمل إن شاء الله تعالى غادي يكون في الله من قبل ومن بعد، ثم فيك انتي وانت أعزائنا متتبعي قناة أجن فهموها صح. نعم، الأمل اللي معلق عليكم من بعد الله سبحانه وتعالى هو أنكم تعملوا على نشر ومشاركة هذا الفيديو أو غيره من الفيديوهات اللي في القناة ديالكم باش الإفادة تعم الجميع إن شاء الله تعالى. إذا بلا ما نطولوش عليكم غادي نقولوا لأي واحد منكم ما تنساش تسجل إلا مازال ما تسجلتي في القناة، وما تنساش أيضا تضغط على زر الإعجاب والجرس باش توصل أي جديد. وإذا قلنا الجديد راه كنقصدوا بالفعل الجديد النافع، ماشي الجديد ديال التفاهة والأمور اللي كتخلي الوعي ديال الناس يدوب نهار على خوه. بلا ما نطولوش عليكم أعزائنا متتبعي قناة أجن فهموها صح، يا الله أجن فهموها صح. طوبولوجيا السرقة. مجال جريمة السرقة متنوع بحالو بحال خيال الباحثين على الربح الخبيث. عدد من الجرائم ترتكبات في تحويل الأموال غير مدفوعة، وإساءة استخدام بطاقة الائتمان، وتناول الطعام دون تأدية المبلغ ديالو، وسرقة البنزين، وسرقة القوى الكهربائية، والقائمة كالطول في هذا الإطار. في هذه الحلقة ما غاديش نتمكنوا من ذكر كل جرائم الاستحواذ غير النازعة، لكن غادي يكون الهدف ديالنا هو استنباط البنية الأساسية للسرقة من خلال التركيز على ثلاثة الأنواع من الجرائم اللي ظهرت في جميع النظم القانونية الغربية. كيتمثل النمط التقليدي في بعض البلدان الغربية في الاعتراف بجريمة السرقة اللي ترتكبت من خلال الاستيلاء على بضائع أو ممتلكات شخص آخر، وجريمة الاختلاس اللي ترتكبت على طريق الاحتفاظ بالسلع اللي تم توكيلها الفاعل، وجريمة الاحتيال أو الادعاءات الكاذبة اللي كيتم ارتكابها باش يتم دفع شخص آخر للتخلي عن الممتلكات ديالو بطريقة احتيالية. بشكل عام كيمكن لنا نحددوا المشاركة الطوعية للضحية كعامل التمييز بين هذه الثلاثة الجرائم الكلاسيكية. فالسرقة كترتكب ضد الضحية بشكل قسري، والاختلاس كيترتكب ضد الضحية اللي سلم الممتلكات ديالو بشكل طوعي للمدعى عليه، في حين أن جريمة الحصول على الممتلكات بحجج أو ادعاءات كاذبة فكترتكب ضد الضحية اللي كيوافق ضمنيا على نقل الأشياء أو الممتلكات ديالو للمدعى عليه. ومع ذلك فالموافقة الضمنية ديال الضحية كانت مدفوعة بالاحتيال أو وقع تحت تأثير الاحتيال، وبالتالي ما كتعكسش التفضيل الحقيقي للمالك. النوع الرابع من الجرائم اللي هو الابتزاز كيوافق المالك مرة أخرى على التخلي بشكل رمزي عن الممتلكات ديالو، ومع ذلك فالموافقة ديال المالك على هذا التحويل كتكون ناتجة على تهديدات غير لائقة وماشي بسبب الاحتيال. أحد الأسباب اللي كتخلينا نركزوا جهودنا على الجرائم الأساسية الثلاثة واللي هي السرقة والاختلاس والاحتيال هو أن العمل على معالم هذه الجرائم بشكل فردي والمقارنة ديالها ببعضها البعض هي مهمة عندها دلالات فقهية غنية. من خلال دراسة الصعوبات اللي تمت المواجهة ديالها في استكمال هذه الجرائم غادي نكتشفوا الكثير من الأشياء اللي غادي نطبقوها بشكل عام على نظرية المسؤولية الجنائية. السرقة والاختلاس. في الوقت اللي غادي نحاولوا نكونوا أكثر دقة بخصوص السرقة والاختلاس كيتوجب عندنا نوضعوا في اعتبارنا بلي السرقة هي واحدة من الجرائم الرئيسية للثقافة الغربية، كتمتد الجذور ديالها للمراحل الأولى من الفكر القانوني. من ناحية أخرى الاختلاس كيكون دائما تقريبا تنقيح قانوني لاحق
لجريمة السرقة الأصلية المنصوص عليها في القانون العام. التاريخ القانوني الإنجليزي تم تطعيم الاختلاس بجريمة السرقة خلال سلسلة من التشريعات القانونية في القرن 18، واللي خدات بشكل عام شكل امتداد للسرقة، وشملت الحالات اللي كيتشار لها حاليا باسم الاختلاس. بداية القرن 19 بدات المحاكم الإنجليزية كتعتبر باللي أكثر قوانين القرن 18 من حيث الطموح هو قانون جورج الثالث 1799، واللي خلق جريمة جديدة تحت اسم الاختلاس. في نفس الوقت تقريبا صادقت الجمعية الوطنية الفرنسية على جريمة الاختلاس اللي صبحت منصوص عليها في قانون العقوبات النابليوني عام 1810. هذا الاختلاف الأساسي في التكوين التاريخي كيفسر العديد من المشكلات في تعريف السرقة والاختلاس. في القانون الأنجلو أمريكي تلقت السرقة أول تعريف رسمي لها في قانون السرقة الإنجليزي العام 1916. على مدار التاريخ القضاة كانوا كيعاقبوا مرتكب السرقة على افتراض أنهم عارفين وفاهمين القصد ديالو. ملي تحول اهتمام أساتذة القانون العام والقضاة لتعريف السرقة، أصبحت بعض المصطلحات كتبان غالبا في الحسابات ديالهم، واللي هي تعدي أو الاعتداء على الممتلكات وأنيميس فوراندي. أنيموس فوراندي مصطلح قانوني من أصل لاتيني، أنيموس يعني النية وفوراندي يعني السرقة، ومن ثم فمصطلح أنيموس فوراندي كيعني النية للسرقة. اليوم غادي نقولوا بلي المصطلح الأول اللي هو التعدي أو الاعتداء على الممتلكات كان عنصر موضوعي، أما المصطلح الثاني فعنده بعد شخصي للجريمة. مصطلح التعدي أو الاعتداء كيشير لمجموعة من ثلاثة العناصر. العنصر الأول الحركة المادية للشيء، العنصر الثاني أخذ أو التمسك بحيازة الغير، العنصر الثالث عمل أو فعل مخالف لإرادة المالك. على الرغم من أن العنصر الأول الحركة المادية للشيء كيبقى واضح وبسيط، إلا أن المشكلة الثانية اللي كتمثل في الاستحواذ طرحت مجموعة من الألغاز اللي ما يمكنش نحصروها في هذه الحلقة. المشكلة كتبان في أنه باستثناء المراحل المبكرة بزاف من القانون العام كانت الحيازة في بعض الأحيان ما واضحاش مزيان، فيقدر يبان لنا الشخص كأنه هو المالك ديال الشيء، لكن حقيقة الأمر مغايرة، لأنه تقدر تكون لشخص آخر حيازة قانونية لنفس الشيء. مفهوم الحيازة تحول من حقيقة طبيعية لحقيقة قانونية، فملي كيبان باللي شخص معين كيتحوز بهذا الشيء إلا أنه ما كيمتلكوش، كيتقال أنه بموجب القانون عنده الوصاية على الشيء فقط. بالإضافة لهذه العناصر الموضوعية القياسية الثلاثة للتملك غير المشروع، تخلق جدال كبير في القرن 19 حول الصفة الغير الملموسة للتملك غير المشروع في الفعل ديال الحيازة، بحيث أصبح السؤال هو واش عبارة التملك غير المشروع كتعني نفس الشيء بالنسبة للسرقة ملي كيشير القانون العام المبكر لعبارة التعدي على ممتلكات الغير. واش كيتوجب باش يحتوي فعل السرقة على السرية أو العنف، أو واش الفاعل كيسرق بطريقة غير مؤذية أو غير ظاهرة. هذا الخلاف كيف غادي نشوفوا ما تماتش التسوية ديالو بالكامل، وفي الواقع غادي يدفعنا باش نعيد النظر في الأسس الأعمق لقانون السرقة. شرط أنيموس فوراندي كيعني باللي الفاعل خلال المخالفة كان عنده عقل أو روح اللص في التملك غير المشروع. أساتذة القانون العام بحال بلاكستون هول وكوك ما كانوش مهتمين بالنية المطلوبة لتحقق السرقة. في القرن 19 بدات المحاكم كتشير لنية السرقة كمواصفات الأنيموس فوراندي، وفي بعض الأحيان بشكل أكثر دقة لنية حرمان المالك من الممتلكات ديالو بشكل دائم. هذه المجموعة الأخيرة من الكلمات لقات طريقها لقانون السرقة في عام 1916، واللي كيف سبق وشرنا ليه اقترح أول تعريف تشريعي للسرقة في العالم الناطق باللغة الإنجليزية. القانون العام للسرقة كيستند لفهم مشترك لطبيعة السرقة، فيما الاختلاس كان ابتكار الهيئة التشريعية اللي كتختلف من ولاية قضائية لأخرى. كتطلب الأنظمة التشريعية على العموم أولا خاص يكون الجاني تسلم الأشياء من عند المالك، أو على الأقل مع أن الشخص كان كيمتلك ذاك الشيء في الوقت اللي ترتكبت فيه الجريمة. ثانيا فعل حرمان لاحق كيتشار ليه على العموم باسم التحويل أو الاستيلاء الاحتيالي. الاختلافات بين الأنظمة التشريعية كانت كتعتمد بشكل أساسي على ما إذا كانت علاقة الثقة شاملة أو محددة بين الطرفين، كما أن القانون الإنجليزي العام لسنة 1799 اقتصر على الخدم والكتبة،
فيما القانون الفرنسي لسنة 1810 فاقتصر على جوج الأنواع من العلاقات الائتمانية. الفرق بين الكاتب والخادم هو أن الكاتب هو الشخص اللي كيعمل بشكل احترافي مع الملفات والحسابات والرسائل وما إلى غير ذلك، أما الخادم فهو ذاك الشخص اللي كيتم تعيينه باش يقوم بالأعمال المنزلية وكيتلقى تعويض في المقابل، على العكس من العبيد في ذاك الوقت. الأشخاص اللي ما تمش إدراجهم ضمن هذه الفئات ما كيكونوش مسؤولين جنائيا على اختلاس أي حاجة هما مؤتمنين عليها، ومع ذلك فإدراج أشخاص معينين واستبعاد آخرين لا سيما في الفقه الأنجلو أمريكي ما كانش في ذاك الوقت مدعوم بأي حجج مقنعة، وبهكا تستعاد فئات الأشخاص اللي صبحوا خاضعين للمسؤولية عدد المرات من بعد. في القانون الإنجليزي العام 1812 تم توسيع نطاق الخضوع للمسؤولية وأصبح كيشمل المصرفيين والتجار والوسطاء والمحامين والوكلاء كيف ما كان الصنف ديالهم. البرلمان الإنجليزي خلق صياغة جديدة لجريمة السرقة اللي كترتكب من طرف الوكلاء واللي صبحت كتشمل جميع الأشخاص اللي كيتلقاو المنقولات على طريق التسليم. وعلى نفس النهج تطور القانون الفرنسي اللي توسع في التشريعات ديالو وزاد من عدد أنواع العلاقات الائتمانية اللي كانوا جوج وصبحوا 6، واللي تحددات في العلاقات الناشئة على عقود الإيجار والودائع والعمولات التعهدات تحويلات الاستخدام والتوظيف سواء كان بأجر أو بدون رواتب. قانون كاليفورنيا الأساسي العام 1872 كيمثل وحدة من الجهود الأولى الأنجلو أمريكية لتعريف الاختلاس بشكل شامل، لأنه أصبح كيشمل جميع الأشخاص اللي كيستوليو على طريق الاحتيال على الممتلكات اللي تم توكيلها لهم. حكم القانون الجنائي الألماني اللي دخل حيز التنفيذ في السبعينيات القرن 19 كيحمي بشكل شامل أي شخص كيمتلك داك الشيء. ملي كيتم تعريف الاختلاس بشكل شامل بغض النظر على الوضع الخاص للعمال المنزليين والموظفين واللي في الحكم ديالهم، فمن الواضح أنه ما كتكونش عندنا حاجة أو ضرورة باش ندخلوا جريمة سرقة إضافية أو تكميلية للابتزاز من طرف الشخص المدان. الاتجاه المعاصر في القضاء الأنجلو أمريكي هو دمج السرقة والاختلاس في جريمة عامة وحدة كيرتكبها أي شخص كيستولي على ممتلكات الأشخاص الآخرين بطريقة احتيالية. هذه هي لغة قانون السرقة الإنجليزي العام 1958 واللي تم دمجها أيضا في قانون الجرائم العام 1973 في أستراليا. كيحتفظ قانون العقوبات النموذجي اللي تمت الصياغة ديالو أكثر من عقد من الزمن بالتمييز بين الأخذ أو ممارسة السيطرة غير القانونية على ممتلكات الأشخاص الآخرين. كيتميز قانون السرقة الإنجليزي بأنه حرر نفسه من التمييز ما بين العبارات بجوج: الأخذ والاستيلاء أو التعدي. صحيح بلي القانون الألماني والقانون السوفيتي كيتعاملوا مع مفهوم الاستيلاء كعنصر مشترك في جرائم السرقة وجرائم احتيال محددة، إلا أن اللي كيجعل القانون الإنجليزي العام 1968 مختلف ومتميز هو المحاولة ديال القضاء أو إلغاء الجرائم بجوج واعتماده فقط على المفهوم الغامض للاستيلاء كمعيار للجريمة. الحصول على الملكية أو التملك بذرائع أو ادعاءات كاذبة. على الرغم من أن القوانين اللي تعاقبات أو اللي جات من بعد ما بقاش عندها ما تضيف بخصوص هذه المسألة، إلا أن المحاكم الإنجليزية في القرن 18 قررت أو شافت باللي الشرط الضروري لجريمة الاحتيال هو أن التظاهر الكاذب المدعى عليه هو اللي كيدفع بالضحية باش يتخلى على حقه في ملكية الأشياء أو البضاعة ديالو، وبالتالي بناء على هذا التنقيح القضائي صبحات ما كتحققش الجريمة ملي كيدفع المحتال المالك ببساطة باش يتخلى على الحيازة ماشي على حق الملكية، كما هو الحال في عقد الإيجار أو صفقة الرهن. هذا التقييد للجريمة اللي ارتبط بتوسيع محدد للسرقة تولدت عليه صعوبات خاصة في التمييز ما بين السرقة وبين جريمة الادعاءات الكاذبة. قانون الاحتيال الألماني ما شاركش هذا التضييق مطلقا، وبالتالي غادي يتم تطبيقه في الحالات اللي الضحية كينوي فيها ببساطة التخلي على حيازة الشيء أو الاستخدام ديالو. إضافة لهذا الشيء
كتشير للجهود المعاصرة لإصلاح القانون في الأنظمة القانونية الأنجلو أمريكية، أيضا لتخفيف حدود قانون الذرائع أو الادعاءات الكاذبة. قانون السرقة العام 1968 وسع مفهوم الاحتيال على نطاق واسع بالشكل اللي يكفي باش يشمل أي شخص كيكتسب من خلال الخداع الاحتيالي ملكيات أو حيازات أو السيطرة على الممتلكات. هذا القانون الجنائي النموذجي خدا خط أكثر تحفظ، وكيأكد على نقل الملكية كعنصر من عناصر السرقة على طريق الخداع أو الاحتيال. المجال الآخر اللي كيستافد فيه القانون الأنجلو أمريكي بخصوص الادعاءات الكاذبة من تخفيف القيود السابقة هو شرط أو مطلب التظاهر أو الذريعة نفسها. كانت القاعدة اللي سابقة هي أن الفاعل كيتعين باش يقنع الضحية بنقل الملكية على طريق الخداع لأرض الواقع، بحال مثلا يوحي ليه باللي هو في وضع مالي مريح أو باللي البضائع اللي باغي يبيعها ليه عندها جودة عالية. فاستلام الأموال كافي باش يبين عنصر الحصول أو الاستحواذ على حق الملكية. ومع ذلك كيلتزم المقترض زور بسداد الدين، وما كيشاركش في أي خداع أو احتيال اللي يمكن إثباته وقت ارتكابه الفعل ديالو من بعد. والخداع ديالو في حالة إلى تحقق كيستدل به من الأفعال أو التخطيط ديالو مستقبلا، أي عند وصول أو حلول موعد سداد الدين، على الرغم من أن الجريمة تقدر ترتكب تقنيا وقت تسلم القرض. فالدليل الحاسم على المسؤولية كيتم تقديمه من خلال إخفاقه في السداد في وقت معين في المستقبل. كيتوافق هذا التخفيف من قانون الاحتيال الأنجلو أمريكي مع قواعد القانون الألماني والقانون السوفيتي. ففضل هذه الأنظمة بجوج كيكون الوعد الكاذب بخصوص المستقبل كافي باش يحقق العنصر المطلوب من التحريف الاحتيالي. في الواقع هذه الأنظمة بجوج كيعتبروا الصمت أو الفشل في توضيح أي حاجة كيتوجب التوضيح ديالها كافي القيام بالمسؤولية. في المقابل القانون الفرنسي كيصر على توضيح احتيال الجاني باستخدام اسم مزيف أو بادعاء ملكية مزورة أو بمناورة احتيالية. بطبيعة الحال في جميع أنظمة تعريف جريمة الاحتيال أو الغش كيتوجب باش تكون علاقة سببية بين احتيال الفاعل ومشاركة الضحية طوعية في التنازل على المصلحة ديالو. بالوصول ديالنا لهذا الجزء من الفيديو عزيزتي اعزائي متتبعي قناه اجين فماس، غادي نكونوا تعرفنا بشكل سطحي على طوبولوجيا السرقه، كما اننا غادي نكونوا تعرفنا بشكل سطحي ايضا ومبسط على السرقه والاختلاس والاحتيال والحصول على الملكيه او التملك بذرائع او ادعاءات كاذبه. كيف سبق وقلنا في التقديم، هذه الحلقه ما هي الا مقدمه لواحد العدد كبير من الفيديوهات اللي كتحمل قدر كبير ومهم من المعلومات القانونيه المهمه واللي لازم على اي واحد فينا يكون على درايه بها. فدائما كيف كنقولوا حنا في القناه كنهدفوا توصل المعلومه الجنائيه والقانونيه لكل شخص وفي اي مكان في العالم كيتواجد به. وعلى العموم كنخبروك عزيزتي عزيزي متتبعي قناه اجين فهموها صح ايضا باللي هذه القناه بلا تشجيعات منكم ما غاديش توصل فين، كما اننا كنلتمس منكم ايضا التفاعل معها بالتعليقات والاقتراحات ديالكم. بالمناسبة التعليقات ديالكم على القناة لاحظنا باللي هي شبه معدومة، وهذا اللي كيخلينا نذكركم أعزائنا باش تشاركونا الأفكار ديالكم عليها. وحتى نتلاقاو في فيديو آخر ومعلومات أخرى في القناة ديالكم، غادي نقولوا لكل واحد منكم أجن فهموها صح. سلام.